السلام عليكم اميراتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ومتهنين وفي صحة جيدة. وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاعنا تاع اليوم. هنا عميراتي كما راكم تشوفوا اليوم جبتكم واحد الوصفة تاع ايام زمان اللي كانوا يديروها لنا والدينا، وصفه تاع حلوة الساندو، ما فيهاش مقادير بزاف وتجي شابه وخفيفة. تقدوا même الدخول المدرسي راهو قرب، تقدوا même ديروها لوليداتكم يدوها معاهم كلمجه. هنا حبيباتي نشوفوا المقادير في رحبه. عندي 125 غرام تاع دهان، عندي زوج حبات تاع بيض، عندي نص كاس تاع حليب وكاس قل ربع تاع سكر، زوج كيسان فرينه و sachet تاع خميره كيميائية و la vanille. هنا عميراتي كيما راكم تشوفوا استعملت 125 غرام تاع دهان وزوج حبات تاع بيض ضفتهم للدهان والكاس تاع السكر. هنا حبيباتي غادي نضربو بالخلاط، نضربو غاية حتى يذوب معانا هذاك السكر. وهنايا درت مغرف ونص تاع la vanille. ونص كاس تاع حليب. من بعدها حبيباتي نكتب لكم كاع المقادير في صندوق الوصف. عندي كاس تاع فرينه اللي راني ضفته وضفت معاه sachet تاع خميره كيميائية. نخلط هنايا ونزيد نضيف الكاس الثاني. ان شاء الله حبيباتي الوصفة تاعنا تاع اليوم بتنال الاعجاب تاعكم، واذا كان عجبتكم بارطاجوها مع صحاباتكم وحباباتكم باش تكبر العائلة تاعنا. واللي دخلت la vidéo ما راهيش مشتركة في القناة ما تنسيش حبيباتي دركي على زر الاشتراك. هنا كيما شفتوا ضفت الكاس الثاني تاع الفرينة، نخلط هنايا مليح. بعد ما خلطتها غاية جبت السني تاعي اللي راني دارت له هنايا papier cuisson، والعبر تاع السني فيه 25 على 30. نسقم كاع الخليط تاعنا هنا كما راكم تشوفوا في السني، وندخله يطيب على درجه حرارة 180 درجه. هنا بعد ما خليته يطيب هو في الكوشة رحت صنعت sauce chocolat فيها كاس تاع سكر، كاس تاع كاكاو، وكاس تاع حليب. نخلط هنا كلشي في رحبه بارد في بارد. وهنايا نضيف مغرف تاع دهان ونحط كلشي فوق النار ونخلط في رحبه حتى لي كي تبدا la sauce تاعنا تغلي. c'est bon نطفي عليها، يكون الدهان تاعنا داب كاع، c'est bon نطفي عليها. هنا كما راكم تشوفوا يعني الصورة راهي موضحة روحها. وهنا يا عميراتي بعد ما طاب الكاطو تاعنا غادي نخليه يبرد على راحته، نخليه لمدة 30 دقيقة نص ساعة يبرد على راحته. ومن بعدها هنا كما راكم تشوفوا نقلعه من السني ونقص له كاع الاطراف تاعه باش هكا la finition تاع الكاطو تاعنا تجي شابه. هنا بعد ما قصيت كاع الاطراف هنايا غادي تشوفوا كيفاش قصيته. وهنايا طبعا يعني الطريقة تاع القص كيما راكم باغيينها، تبغوا ديروها حبه طويلة، تبغوا ديروها كاريات مربعات يعني. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما قصيت الحبات تاعنا هاي la sauce تاع الشوكولا كيفاش خرجت معانا. نجيب الحبة تاعنا تاع الكاطو ونرمدها في هذيك la sauce، ومن بعديها نديرها في noix de coco. Bon اللي عندها هنايا كاوكاو تبغي ترمدها في الكاوكاو ترمدها في الكاوكاو. انا اللي كانت عندي noix de coco رمدتها في noix de coco. هنا نرمد الحبة تاعي كاع، نرمدهم في noix de coco، نرمدهم غاية. شوفوا هنا الحبة كيفاش. هنا كملت كاع الحبات تاوعي، وهنايا شوفوا كيفاش جات الكاطو تاعنا. صدقوني حبيباتي جات روعه في البنه تاعها. نتمنى منكم عميراتي تجربوا الوصفة تاعنا تاع اليوم وتردوا عليا في les commentaires كيفاش خرجت معاكم. هنا عميراتي وصلنا لنهاية la vidéo، ما بقى عليا عميراتي نقول لكم تبقوا على خير وتهلاو في رواحكم، ونتلاقوا في وصفه واحدة اخرى وفيديو واحد اخر. مع السلامة عميراتي.